السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، متابعيني على قناة نارين كوين للنباتات. تأخرت عليكم بس شوية كنت مريضة. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله تكونون بخير وعافية، وإحنا بهاي الأيام الشتوية الحلوة. اليوم راح أصور لكم مطبخي والنباتات اللي حاطتها بالمطبخ. المطبخ مالتي فلكلور قديم، يعني أنا أحب هاي الفلكلور والشغلات القديمة. راح أشوفكم النباتات اللي تعيش بالمطبخ اليوم، بس أريد أقول لكم إنه المطبخ مالتي ضاوي باعوا، وأنا لاغية شيء اسمه بردات، يعني حتى تعرفون. فأنا راح أقول لكم شنو النباتات اللي أنا خلتها بالمطبخ واللي تقدرون تخلوها بالمطبخ. عندكم طبعا البلاب بالدرجة الأولى، هذا البلاب بالدرجة الأولى. هاي أنا خلته هنا بين المدخل مال المطبخ والعفو الحمام، هذا البلاب. فالبلاب خلته بالدرجة الأولى، سواء حاطته بالمي أو مزروع مثل ما تشوفون. أيضا الصباريات اللي هي بكل مكان تقدرين تزينين بيها البيت مالتك، لأن بكل مكان تعيش، فقط ابتعدي عن السقي. هاي الصباريات، هاي الصباريات شوفي، هاي الصباريات. السنسفيرة أكيد عشقي. السنسفيرة أيضا بكل مكان تعيش. جلد النمر، باقيات جلد النمر أيضا، تفنباخية المرقطة. هاي شغلات حطيتها أنا بالمطبخ، بالإضافة للكريتون الملون. بس قلت لكم وفهمتكم إنه أني خلاص ما أسد البردة، لأن أساسا شايلة البردة. زين، عصا موسى أنا حاطتها بكل مكان تقريبا بالبيت. الزامبيا كلش حلوة. هذا البلاب أني دا أجذره بعد الجذر مالته، خالته أني، يعني هذا أساسا أني خالته بالمي، كل ما يقل المي مالته أزيده. شفتوا هسه شنو الشغلات اللي خالتها بالمطبخ. البلاب، الصباريات، وأكيد الكاليوس. الكاليوس من النباتات الحلوة اللي تعيش بكل مكان. وهاي المارنتا، اكو نوع انتو تعرفون النوع اللي عندي، وهذا النوع الاخر. طبعا لا تبقون ورقة اذا مو تشيلوا هالاوراق المحروقة. هذا الكاليوس، لو تدرون ايش قدوته اني هاي زارعتها كانت الكاليوسة. زين، وما شاء الله شلون صارت. اساسا هاي جبتها مجذرة قطعة صغيرة من دهوك، هيجي صارت، والباقي زرعته بالطرمة. اكيد البلاب المرمري له حصة، كلش اعشق هذا النوع من البلاب. عادي نفس المراعاة مال ذاك النوع من البلاب.
وهذا النوع هو كلش حلو. أنا مرة جبته من مشتى الأكاسيا بأربيل، نوع من مخلب القهط هيك شي. طبعا هو متسلق بس أحمر، بس شنو بالضبط ما أقدر أفتي لأن ما أعرف بالضبط شنو بصراحة. أيضا عصا موسى، هذا النوع من عصا موسى هيك مثل الشجيرة، ما أعرف أني هاي صار لها سنين عندي عصا موسى، فد نوع كلش حلو. شوفوها فد شي كلش حلو. وجلد النمر، هاي عصا موسى، جلد النمر، البلاب، هاي الشغلات اللي تعيش بالمطبخ. ماكو شي، بس أكثر شي تريدين تخليه بالمطبخ أنصحكم مثل ما تشوفون أكثر شي عندي صباريات، البلاب زين عيني، والكاليوس، وعصا موسى. أنا صغير كلش في المطبخ مالتي، بس أني طبعا لازم النباتات بكل مكان. لأن بصراحة شي يفتح النفس النباتات تصير. المطبخ بالصيف يكون حار، تعرفون هم طبخ وهم مطبخ، وهم احنا جونا ما شاء الله عليه، والبنكة وحدها ما تسوي فد شي. هذا اختاروا النباتات القوية اللي تتحمل أجواءنا. يعني مثلا اكو شغلات أنا خليتها بالهول بالممرات، أنا طبعا ما أخليها بالمطبخ. فلهذا أنا اختاريت العفو الشغلات القوية مثل الزامبيا. الزامبيا جدا قوية. الشوكيات تدرون كلش قوية، بس ابتعدوا عن المي. شوفوا بهالالوان الزاهية هيك تلونون المطبخ مالتكم، تسوون افكار حلوة بيه. زين، بسلال بشي بتنق بكل شي يعيش. يعني انا كلش احب هاي الاجواء. يعني هم زين اني ما عايشة بغير قرن. زين، هاي شغلة التنق والسلال فد يعني احب هاي الاجواء كلش. فالهاي الشغلات كلها تقدرين عادي بكل شي تقدرين تستخدمين تزرعين الشوكيات. ليش؟ لأن هي ما تحتاج سقي، يعني ما راح يأثر عليها نوع السندانة أو القصيص اللي حتحطين بيها. فلهذا ايش ما تقدرين تخلين بيها، زرعيها بتونجة بستوقة، هاي الكوابة السنادين ما عليها شي. السقي مال الشوكيات أرجع وأكرر لكم، هي والزامبيا بالشهر مرة، ماشي عيني. وحتى من تجين تسقين ما تسقين هواية. كذلك جلد النمر بالشتاء بالشهر مرة، زامبيا بالشهر مرة بالشتاء. فقط عندكم السنسفيرة. الحمد لله. الكاليوس لا، يحب المي. الكاليوس يحب المي هو والمارنتا. طبعا هذا البلاب ايضا يحب المي، بس شنو هو الكاليوس راح نعطيه كل يومين وبالثالث لان يحب المي. المارنتا ايضا وياه. البلاب كل 3-4 ايام انطي له مره. زين عيني. اقول لكم على فد فقره غيرت بالسنادين. كل فتره اني اسوي لي حمله واغير بالسنادين. فهاي صار الزرع هوايه وبدلت بالسنادين، وهاي عفتها تقريبا صار 4 أيام 5 بدون ما أزرعها. شوية تربة داير مدايرها، واليوم رجعت زرعتها ما شاء الله حبيبتي وردت روحها. يعني ما ظلت زعلانة علي لأن عفتها. إن شاء الله استفاديتوا من الأفكار اللي تخلوها بالمطبخ، شوية تعطيكم طاقة إيجابية. إن شاء الله تكون عجبتكم. استقبل آرائكم وتعليقاتكم، وأشوفكم على خير. وأي شي تريدوا بالتعليقات نزلوا لي إياه، أسوي لكم عليه فيديو. إذا عجبكم دوسوا لايك وسووا اشتراك بالقناة
حتى تعم الفائدة للكل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.